من مميزات الجلاش ان هو سهل جدا وبسيط، وممكن يخش في وجبات فطار غدا عشاء. سهل جدا وبسيط، وممكن نحشيه حلو وممكن نحشيه حادق. عملته معاكي كتير وصفات للحلو وللحادق. برضو هنحشيه برضو حادق بوصفة سهلة وبسيطة. نقول كده بسم الله ونبتدي الوصفة السهلة جدا مع بعض. عندي هنا نص صدر فرخة بس، جبته قطعته كده مكعبات صغيرة كنت محضراه. عندي بقى بصل، عندي فلفل الوان، عندي طماطم. هقطع الخضار ده كله مكعبات، والبصل هقطعه جوليان كده، شرايح رفيعة. جوليان يعني شرايح رفيعة. هقشره كده وبعد كده هقطعه جوليان شرايح رفيعة. وبعد كده الطماطم وفلفل الألوان. طبعا انت ممكن تحطي جبنة موتزاريلا، ممكن تعمليه باللحمة المفرومة. انا عملته معاكم باللحمة المفرومة، وعملته معاكم في كذا وصفة، وعملته معاكم بأي حاجة موجودة في التلاجة. ممكن بيلم معاكم أي خضار، ممكن نحشيه خضار كمان. يعني نعمل كده خضار سوتيه كده على النار ونحشيه حلو جدا. ممكن نحشيه سبانخ. بجد يعني الجلاش سهل جدا وبسيط، وفي نفس الوقت ممكن يتحشى في بأي حاجة انت حباه، سواء حلو أو حادق. هقطع كده الطماطم زي ما انتوا شايفين. بس ما تنسوش بقى اللايك والشير كده وسبسكرايب. هقطع كده الطماطم زي ما انتوا شايفين، وقطعت الفلفل والفراخ قطعتها. طاسة بقى على النار كده، اول ما تسخن هحط فيها حبة زيت كده. وبعد كده اول ما الزيت يسخن هحط بقى اللي ادي صدمة بقى لصدور الفراخ. شايفين نص صدر بس فرخة هيعمل لك صينية جلاش محترمة جدا للغداء. اول ما يبتدي كده صدر الفرخه ياخد بقى، نص صدر الفرخه اللي انا قطعته مكعبات كده ياخد صدمه، احط بقى الخضار بتاعي، الفلفل الالوان والطماطم والبصل. وابتدي بقى اتبلها: توم باودر، بصل باودر، فلفل اسود، بابريكا، البهارات اللي انت حباها، وطبعا اكيد القرفه. هقلب المكونات دي كلها، وهحط كمان ملح مع بعض كويس جدا. وهحط بقى حبه ميه كده صغيرين مطرح كده الطماطم اللي انا قشرتها، اللي انا كنت مقطعاها في الطبق. واغطيها بقى واسيبها تتسبك كده مع بعضيها كويس جدا. اول ما بتبتدي كده تنشف من الميه، بص هي قربت تنشف، هغطيها كمان 5 دقايق. وبعد كده هطفي عليها النار واسيبها تبرد. يعني ايه، هسيبها تبرد شويه. اجيب بقى لفه الجلاش بتاعتي كده، افردها على فوطه كده عشان هاخد منها ورقتين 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 كده، هفردهم على البورد بتاعي. وابتدي بقى اجيب بقى سمنه مسيحاها، وابتدي كده امسح كده مسحه بسيطه على الاطراف. واجيب بقى الخضار بتاعي اللي انا عملته بقى. الفراخ استوت معايا تمام والخضار كله استوى، والفه زي ما انتم شايفين بالشكل ده. وفي الصاج بتاعي او البايركس بتاعي ببتدي ان انا ارص بالشكل ده. اجيب برضو ورقتين، والاطراف كده ادهنها دهنه بسيطه جدا سمنه، واحط بقى حبه فراخ من اللي انا عملتهم والفها لفه كده. ولو عندي جبنه موتزاريلا بحطها. لفيت الكميه كلها زي ما انتم شايفين كده، واجيب حبه لبن كده عليهم بضايه وفلفل اسمر وملح، وابتدي ادهن الوش بالشكل ده. طبعا الفرن مسخناه على درجه حراره 180. هتقعد معايا برضو ربع ساعة. ولو لقيت ان هو وشه محمرش من فوق، هولع عليه الشواية لمدة 5 دقايق، هيطلع معايا طري بالشكل ده. طبعا اول ما طلع من الفرن انا كنت مغطياه كده بفوطة المطبخ بتاعتي نظيفة، عشان يطلع معايا طري بالشكل ده. شايفين طري ازاي؟ وجبة سهلة وبسيطة جدا، ومش هتاخد معاكي وقت في المطبخ، ولا مكونات كتير، ولا عجن ولا اي حاجة. يا رب النهاردة يكون الفيديو عجبكم. هتوحشوني الفيديو الجاي. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة.